اسمع وليدي اسمع، المقنين قلت لك المقنين ما كايناش في المغرب القاردات. ها يا اسطى الا نطيلها في الشجر. اسمع القيله، اسمع معكم طائر الحسون المغربي هكاك هو غادي راهو اجدر مليح كلام عنده يا وليدي. او باغا تي تيش كران او يا سلام عليك، السلام عليك. الله ما هذا الذي يحدث امامنا؟ شت صوار عمال لنا خيابنا. والله لا دايره هنا يا فراخ. اسمع اسمع دايره حالا انا مقنعه صافي.